الحمد لله على الماتش، فات parmi les meilleurs matchs في ال championnat. C'est un classico بين deux grands clubs. Résultat كانت عندهم la chance باش ربحوا، بصحتهم l'USMA. احنا تانيك نديرو هذا ماتش، نديروه repère باش نبريبارو le match de Coupe d'Afrique ان شاء الله، وان شاء الله القادم احسن ان شاء الله. احنا نبريبارو le match تاع كوناكري كيما les autres matchs. Certes, c'est une compétition continentale اللي وين غادي ندخلوا، كاين les joueurs اللي peut-être c'est la première fois يبارتيسيبو فيها. حنا on va essayer باش نروحوا لكوناكري باش نديروا un bon résultat، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله.